قصيت على دواء لسبب واحد، هو انا طبيبتي عطتني دواء اخر اخف على اساس اللي pour garder la stabilité اللي انا فيها، mais انا بصراحة خفت على الاخر على الاخر، حتى جربت قريجمي، زرستي، الدنيا الكل، ما خديت حتى نوع متاع انواع دوايات حتى لين هي تجي سلامات. وقعدت هكاكا avec les hauts et les bas et j'essaie de maîtriser، وراجلي يعرف، donc في les moments هكا de changement d'humeur brusque نقعد في الدار، نقعد في الفرش، je passe des journées entières في الفرش، معناها وكلي نتاع limite كان ما توكلنيش ما ناكلش، معناها نقوم juste pour les toilettes وكا. حسيت عرفت هكا نتاع آخر جمعتين قبل ما نولد نتاع خرجها ما عادش حاجتي، وطحت love بيها راني من الأول، يعني أنا وقت اللي ريتها صغيرونة طحت love على الآخر، هكا ظهرت لي محلاها وصغيرونة وسمباتوش على الآخر. ال stress ما يوفيش كان في انه فكرة الحباله، لا، يجي بعد زاد.